السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد معنا في قناتكم، قناة توثيق والحاج سعيد. Bon، رانا نديرو كيفاش نعاود نريكيبيري كي تتلف لي في l'examen، نهار l'examen في ال créneau وال garage، كيفاش راح ندير. Bon، الحاجة الاولى خاوتي، علاش درت لكم هذا الفيديو؟ parce que كاينه شتا. الحاجة الاولى كي تطلع، bon، زقم القعدة تاعي ويتو منا، بعد وين نروح؟ نروح لهذا ال commodo اللي منا كنا درناه في accessoires auto. نهبطو، voilà، باش يمشي لي نريقلي القعدة تاعي première واني خارج. شوفوا، toujours نهبط clignotant كي نخرج وندور ال volant كاع ال côté هذا، بلا ما نقولوا اليمين اليسار. ال clignotant يهبط تسماني خارج وال volant يتبعو. نديماريو نروحو. قال اني خايف، اني كدا. انا كي نجي خارج زعما راح لي ال repère، واش ندير؟ Toujours هاد ال piquet نديرو في نص تاع ال pare-brise، ما نتبعش ال repère. من بعد ندور كلش، باينة كي ندور كلش نروح نخلي طونوبيلتي تولي لي قباله. Voilà، طونوبيلتي قباله. ومن بعد هنا تلفت لي وين ندور؟ نقولوا زعما تلفت لي هي ال volant يقعد هكذا، معليش ندور كاش جهة كاع ال volant. من بعد نعاود نحسب وحده، زوج، هكذا قدام قباله. من بعد واش ندير؟ نطلع clignotant تسماني داخل انايا، ال volant يعاود يطلع على حساب clignotant. نعاود ندير marche arrière تاعي ونعاود نولي. كيفاش؟ كيما خرجت، هاد ال piquet نديرو في نص ال pare-brise تاعنا كيما راكم تشوفوا هكذايا، نديرو à peu près في النص. ومن بعد شنو؟ نعاود نقلب كلش يا اخي، كلش في كلش خاوتي، كلش في كلش. ونروح ها ونروح ها ال piquet، voilà، هكذا جاتني. راني خارج انا، دو كيفاش ندير؟ نعاود ندير première تاعي، نعاود ندير clignotant باش نخرج. Bon، هنا قلنا لي تلفلو تفرفش كامل كيما نقولوا حنايا. Voilà، نديرو هكذا، نقلب كلش، نخلي كروستي تولي لي قباله. هاي لك كروسه دوكا قباله. هنا تلفت لي وين ندور باش تولي لي كروسه قباله؟ نديرو وحده، زوج، هنا ما انت قباله. نروح لعند هذاك ال piquet. Bon، ماشي حتى يبان صغير، حنا علاش نقولوا يبان صغير؟ باش تفهموا. هو يقابل لك هذا ال piquet. هنا تلفت لي وين ندور؟ انا راني داخل، clignotant يطلع وال volant يطلع toujours هكذا. ونعاود ندير marche arrière تاعي، هاي لك marche arrière، نجي داخل. Donc هنا كاين بزاف اللي تلف لهم في ال X. انا واش نمد لكم؟ راكم تشوفوا ال piquet هدايا، خاصنا تشوف. هاوليك ال piquet هدايا لو هنا، هاكم تشوفوا فيه في ال rétroviseur، غير يتغطى لي هكا يولي ما يبانش. انا غير يتغطى لي واش ندير؟ نعاود نقلب كلش، نعاود نقلب كلش حتى تولي لي كروسه قباله. كي تولي لي كروسي قباله واش ندير هنايا باش نعاود نرجعها قباله؟ نعاود bien sûr ندير les deux tours تاعي، ندير les deux tours تاعي، hop، ونجي داخل. راني مولي للخلف. وهنا هاد ال piquet لا جينا نقيسوه، كاين بزاف اللي يجي يقيسو زعما في l'examen يقيسو. دوك تشوفوها، voilà، سراتشو، hop. واش ندير انا؟ حنقيسو. شوفوا ال volant وين يدور، تبعوني. نجبد عليه انا هكذا شوية، هاو ال piquet نجبد عليه، هاكو تشوفوا كيفاش. من بعد واش نعاود ندير؟ نعاود ندور شوية، نعاود انا نقلب ال volant. Voilà، كي تقلب ال volant كروسه واش يصرى لها؟ عاود دورتو زعما شوية عندك، اقلب له كاع ال volant. نعاود ندير marche arrière تاعي، نقلب كاع ال volant، hop، شتو كيفاش. ومن بعد هنا نعاود نزقم، نعاود ندير الروادي تاعي tout droit واني داخل. راني داخل نشوف مورايا، hop، هاي لك كروسه كيفاش جاتنا. Enfin نعاودو نسيوها باش ما نطولوش عليكم. نقولوا راح لك repère، انت طلعت وراك مقلق كامل، تلفت لك، ها هاو كاش دار. اخرج ال piquet هذا ديرو في نص ال pare-brise. نعاود ندور كلش منا. Bon، ما تنساوش clignotant. ومن بعد غير تولي لي كروستي قباله، ما نحوش على ال piquet اللي من هيك. نطلع clignotant، ال volant تاعي طالع، نعاود ندير marche arrière تاعي و l'embrayage خاوتي. هاي لك كيفاش بالعقل، حاشاكم كرم الله وجوهكم. هاي لك، voilà، نعاود نتبع هدايا هذاك ال piquet كي يجيني في النص تاع ال pare-brise. نعاود نقلب كلش، نشوف مورايا. شو toujours marche arrière، تشوف موراك، marche arrière شوف موراك، ما كاش منها. كي تمشي marche avant اخي تشوف قدامك، هنا تشوف موراك. ها نعاودو نخرجو كيما ال créneau، toujours اشارة تاعي نهبطها، ال volant يهبط، تسماني خارج. ها يجيكم في النص تاع ال carreau، تولي لي طوموبيلتي tout droit. نعاود نزقم، ندير deux tours ولا دورة ونص، نروح عند هاد ال piquet حتى يقابل لي le rétroviseur. هم قابلو. الحاجة الاولى قلنا marche arrière، ما تنساوش خوتي marche arrière. ومن بعدك تلفت لي هنا وين ندور، ما باش روادي تاعي كيفاش راهم، هاك ولا هاك، دوروا في كاش جهه، n'importe جهه. ومن بعد عاود حسب، وحده، زوج، هنا معناتها راهي قباله. انا دوكا راني داخل، واش ندير؟ نطلع الاشارة وندير هكا، نتبع الاشارة تاعي، تفهمنا خوتي؟ ومن بعدك شوف هنايا في rétroviseur، هاوليك ال piquet هدايا، نقولوا غير يتغطى لك. استناو تشوفوا، نفتح لكم باش تشوفوا معايا. هاو ال piquet هدايا، راكو تشوفوا معايا، هاو بدا يتغطى هكذا. دوكا ماهوش يبان لي ال piquet. انا واش ندير؟ نعاود نقلب كلش، نعاود نقلب كلش بلا ما نشوف هذاك ال violet. هنا باينة تولي لي قباله هكا. ومن بعدك نزقم ال roue تاعنا، وحده، زوج. انا هذا حنقيسو، هاوليك. دوكا انا واش ندير؟ ال volant يدنا شوية هكذا خاوتي، دني شوية هكذا، راني هربت عليه شوية باينه، راكم تشوفوا فيه. من بعد واش نعاود؟ نعاود ندير هكذا، اللي دار منا يعاود يدور منه باش تولي لي سيارتي قباله. ها نعاود نرجعها قباله هكذا، ومن بعدك هكذا ونمشي، نولي ندير marche arrière تاعي وراني نمشي. ها نشوف toujours مورايا، هاي لك. كي تقربوا لهاد ال piquet ويبان لكم piquet ال violet هذا، كي يتغطى معناتها لحقنا. هكذا خاوتي، نشوفكم في فيديو جديد وحلقه جديده. ما تنساش abonner و partager. اتهلاو في روحكم وما كانش تخافوا، ما تخافوا ما والو. يا سلام.